ايوا مغني. كي راكم ça va؟ كي راك ال chanteur؟ غاية لاباس، وانت كي راك داير امير اخويا؟ غيبه هذه. لاباس. راك قاعد تبان اخويا. راك عارف رانا دارقين، رانا متسوسين اخويا. شوف كيف تبان هذه الايام هذه. وها مع البرد، مع راك عارف، وراك عارف باللي برد والو. السيمانة هذه اللي فاتت كان الحموان. بصح راك عارف انت راك حاسب كان الغلياط حسب الصيف. واليوم برد الحال. mais quand même راه تبدل شوية ال climat، خطره هاك خطره هاك. عندنا climat شابه الله يبارك يا خويا. لا كيما قلت لي عندنا climat quatre saisons. في نهار عندنا quatre saisons. والله لا quatre saisons. سيمانه اللي هذا البارح الحموان قلت لك حسب الصيف قلت لك راه الدور كيما حنا تم عندنا راه يدور rapide وهي راه دور rapide. هنا رانا في قنبيطه نبيه خيره، le boulevard هذا هو le boulevard المشهور في قنبيطه. طيبتني قنبيطه. Oui هذه قنبيطه هذه عندها histoire. تشوف خدمت فيها، انا خدمت فيها 5 سنين. Oui راك تشوف حركة مليحة هنا، l'ambiance يا امير اخويا. ورانا غادي لسيدي جيلالي باش اللي كيما برومينا الناس اللي قلنا لهم درنا لكم فيديو تاع سيدي جيلالي، جات القدرة اليوم. Oui امير اخويا بغيت نسقسيك، ماشي قلت لي على راني préparé تاع المناسبة تاع راه على الابواب. ورانا جايبين 8 مارس. صاحبي رانا جايبين مغني. صاحبي تعرفها شكون ولا ما تعرفهاش؟ شكون هو؟ اللي يغني كل 8 مارس كيقولوا له تاع الجزائر هذاك، واصي le chanteur هذاك ال chanteur تاع سير باين، راهم يعرفوه راهم يعرفوه خاطر كيسموه راح لي اسماء زياد ولا مانيش عارف كيسموه راح لي، فكرني بيه فكرت بالشهادة. بقى الناس عقل امير اخويا كلشي تلف. سوت الغاشي سيده كيسموه شاب يزيد، يزيد في الغيبية. تسمى انتم راكم زعما راكم جايبينها بريبارين. لا toujours en préparation. صحة صحة اخويا، الله يعطيكم الصحة. راكم ناشطين راكم ناشطين. غنديروا غير الاعياد غير تاع النساء. تسمى احتفال كبير هذا، احتفال كبير. وراكم heureux فرحانين. الله يعطيكم الصحة الله يعطيكم الصحة. والله لا حاجة de bien، حاجة de bien. باش نفرحوا النسوان. ايوا هاو بالسيف بالسيف اخويا بالسيف. والنساء surtout النساء، النساء غنى لهم المرحوم كاع النساء اللي فوق ارض ربي، راك عارف هذيك la chanson هذيك. ايوا الله يكثرهم والله يغلبهم علينا. راهم هنا تضحكوا. والله والله غير نضحكوا. ولا بصح c'est vrai نسا راهم اكثر من الرجال. Partout والله لا partout وين ما تروح كاين. امير اخويا هذه في n'importe quelle بلاصة تلقى النسوان اكثر من les machos. راه اللي قلت لك عليه شكون؟ زهير تاعنا. زهير دي زهير مسكين، انا راني نضيع معاه، انا ماسك انا غالي والله العظيم. بلغ له السلام والله. والبارح والله لا مكسر زهير حتى قريب 6 تاع الصباح، وغير باش نلغى راح لي من بالي. راك عارف. هنا وين رانا مستقبلين رواحنا؟ هنا رانا في ancien سيدي جيلالي، l'ancien قديمة قديمة. هذه الخونه اللي راه يقول لنا سيدي جيلالي قديمة، رانا l'ancien جيت la caserne يسموهم دوك الفاطمات، فاطمة تاع حسناوي l'ancien. L'ancien هادو هما اللي تأسست الاولى سيدي جيلالي بهذو الاولى. ايوا قلعت الاخرى اخويا، راك تشوفها امير اخويا ياه. سيدي جلال ولد حاجة اخرى، راه مدينة دروك. Plaisir ça fait plaisir سعدك كنتي تزوجتي. صاحبي اكد لي هذه la chanson، اكد لي اخويا. راكم تشوفوا بينا رانا en plein جوز هنا لسيدي جلالي. هنا رانا داخلين جهة السعادة toujours ياه. على حبابنا اللي راهم قالوا اللي متوحشين، اللي متوحشين، واللي قال لك هذاك الاخ هذاك تاع سيدي جلالي اللي قال لك هذاك الطالب هذا قال لك سيدي جلالي. لا بزاف بزاف قالوا لي سيدي جلالي. سيدي جلالي عندها population بزاف. سيدي جلالي راه دروك راها مدينة. والله راها مدينة. كنت تشوفوا فيها خير من البلاد وخير من فيلاشيا اللي ماتت دروك. Oui كاش غنى مغني. كان والو كاش بارح انت براك مغني. بارح ما حضرتش الاستوديو. صاحبي صاحبي نعرف بلي راك تبريباري، نعرف اخويا. بارح غندي 6 تاع الصباح وانا نغني. بايت نغني راني نقول لك. رفد رفد في راسك، رفد رفد رفد. انا بروحي خليتني حاير اخويا يا صاحبي. راك تشوفوا رانا هنا عند ال marché تاع حسناوي. هنا عند ال marché تاع حسناوي exactly. ايوا هذا كيما نقولوا centre commercial في منا نخدموا على حوانيت منا كانت ميته واحد la période وعاود. خويا كلشي حي هنا في هذه السيد جلالي. لا، سي جلالي راه مليح، سي جلالي. خويا. سي جلالي راه مليح. حركة لاباس بها bien، هذه هي. انا رانا ال rond-point تاع toujours. يقولوا لها هكا. وئام. وئام. وئام مدني. وئام المدني. والمصالحه. والمصالحة الوطنيه، exactly. ايوا mon frère، mon frère، regardez mon frère رانيزي. ايوا هنا رانا هنا عند les arrêts، هنا le centre de سيدي جلالي، le centre، le point هنا les arrêts هما تاع الترام. تراموي. ايوا راكم تشوفوا معانا، ها معانا، ها شوف هذا immigré هذا. شكون؟ immigré immigré. وسلموا على خونا تاعنا خاطر كاين ثاني الجالية المقيمه في الجزائر كما نقولوا حنايا. خويا سفيان تاع سطيف اللي جا عندنا السيمانة اللي فاتت وتلاقينا. الله يذكر على خير ان شاء الله. وشربنا قهوة في رحبه. ربي يحفظه. خاطر كاين ناس ثاني انسان ملوك. اللي كما نقولوا حنا اللي عايشين في l'Algérie بصح بعاد على بلعباس. على بلعباس. هذه في خاطر كاع اللي on profite l'occasion pour le dire باش ما ننسوش. ايوا سفيان خويا الله يحفظك. سفيان جا عندنا، شربنا قهوه، انسان زين، ناس. وراه toujours زعما. راه معنا contact chaque fois. وبيلا تعيط لك، كنت راقد انا mais قلت لك البارح ما رقدتش بكري. نيشان نيشان. عيط لي، والله ما سمعتهاش تليفون. انا toujours في الوئام، هنا رانا نجي tapis d'or، هنا c'est رانا مهودين طالعين. جوهرة، كنت على جوهرة. هنا le boulevard، هذا هو le boulevard الكبير، راك تشوف، ça fait plaisir، ça fait plaisir. ايوا راك تشوف هنا رانا عند. واليوم الحد. واه، اليوم c'est dimanche. اليوم dimanche. la semaine راهي دايرة. هذاك الجامع هذاك اللي en face مصطفى. هذاك المسجد تاع 400. 400. واه 400، تحفة شابه، تحفة شابه يا تحفة معماريه. تحفة شابه يا mon frère. وصاحبي راك تشوف. وهادو جوهره هنا. ايوا ماشي جوهره تاع وهرنا، جوهره تاع بلعباس اخويا. جوهره تاع بلعباس. ها معينك هاي اللي قلك تفنن اخويا. لك ت préciser. ت préciser mon frère. ها راك تشوف رانا هنا في روح راه خضر. ايوا روح راه خضرا قبالك، روح الله يعطيك الصحة. خضرا قدامك وخضرا. الله يعطيك الصحة امير من وراك. امير اخويا الله يعطيك الصحه. ايوا راك تشوف. هنا رانا طالعين دروك. بن حموده اخويا. سلموا على كاع ناس بن حموده وكاع ناس سي جلالي. بلغ لهم السلام. انا frangin يسكن غير هنا، عندي frangin يسكن غير هنا في الجوهرة. امير واش تحكي لنا؟ يا خويا مصطفى شنو نحكي لك خويا، غير الخدمه. يا خويا كي راك تفوت la journée، كي راك اليوم فوتها غير رقاد. ايام مليح مليح. فوتها ال repos تاعي، فوتها رقاد انا خويا. معليش. والله. رقاد ثاني مليح. كلشي مليح في هذه الوقت في هذه البلاد. لا لا، بنادم normal يقلع ثلاث صوالح، اللي قلع ياكل، اللي قلع يرقد، وانت يفهمها. il dort bien. كنت تخصها غير وحده من هادو ثلاثه. éclaté. يكون انسان pas normal. شوف اخويا رانا هنا ثاني في هادو les bâtiments تاع 160 تاع سونيلاك. تاع سونيلاك هادو. رانا طالعين هنا بالسياسة علينا وراكم تشوفوا معانا. امير اخويا قلت لي حقا فوت la journée اليوم c'est نيني اليوم غير انا درت شوية des visites، درت شويه. Maire، انت راك maire خويا. انا على fonction هذيك، انا ما عنديش هذيك la fonction هذيك. Des visites اخويا، شفنا الحباب، شفنا. On profite l'occasion باش نقولوا لهم اللي بغى يشوف مصطفى ومنا يدخل في ال groupe تاع بني عامر. Oui. راكم مسمينها بني عامر. Oui، مرحبا بهم خويا، مرحبا بهم. مرحبا بهم. يدخل في ال groupe تاع بني عامر، وما تنسوش ديروا لنا un في la page تاعنا تاع بلعباس. سيدي بلعباس live 22 هكاك باش تطلعونا la page تاعكم باش نبارطاجو des photos. واللي بغى يبعث لنا فوتو نبارطاجوها. ايوا. انا اللي بعثوه رانا هنا، واللي بغى نعطوه l'admin نعطوه l'admin كاع، ما كاش مشكل كاع. واللي بغى يبارطاجي معنا ثاني مرحبا به. مرحبا به اخويا. راك تشوف هنا toujours انا عند ميموزا. ميموزا، oui. راك تعرفها. خويا خالي سكن غير هنا. ايوا راك تعرف. وهذه في 2000 هذا ال rond-point هذا. تاع بن حموده في 2000 ما كانش كاين هذو كاع، ما كانوش ساكنين هنا. والله العظيم مصطفى هذه غير في 2000 ماشي بزاف. ريح والله لا مريحين هنا بعد واحد الليلة. قطعت لك الهضرة اميره خويا، هنا c'est le centre تاع بن حموده. هنا c'est le centre. واه كاين ال marché مليح، كاين le marché، كاين منا غادي ندورو هاك حنايا نفوتو على ال rocher. تشوف رانا هنا toujours بن حموده. بن حموده ايوا رانا مهودين يا شق البحر ملهي. ايوا راكي زاهيه، راكي زاهيه mon frère. ايوا هذه راك تشوف فينا الناس راها bien، ال climat راها ça va شابه، تساعدنا bien، رانا غاية. انا راه قاعد بين طريق تاع زهير، انا غادي نزوهر نفكر انا زهير كيكون هنا في الصيف. ايوا oui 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 نجي من هذه طريق. ايه زهير مسكين. راك عارف زو يا خويا، زو نسلمو عليك صاحبي. قال لك زو نسباري، قال لك راه في اوروبا الثلج. هادي قال لك راها moins حنا هنا من كانت عندنا 25 degrés وما كان عندهم moins 6 moins بزاف خويا بزاف. على حسب ال globe يا خويا. الا كاع كاش قلبه برود ولا حاجة الحمام. y a pas mieux الحمام اخويا، y a pas mieux ميس خويا. اخويا هذه اللي نبعثها لهم message، الحمام اخويا تكمل. ولا يجوا هنا les vacances، les périodes تاع ال vacances تاع الخريف ولا تاع المشتى، راهم عندنا الحمامين راهم bien يجوا يحموا. هذا اللي نقولها لهم اخويا. ها والله هو يقعد البرد تما. عندي واحد l'ami مسكين راه جا هاد الايامات، جيت مونبيلي ولا جا هاد الايامات الصباح كنت انا وياه، قال لي مازال ما تروح، قال لي وين نروح اخويا؟ قال لي راه البرد، قال لي راه عندكم هنا السمش، قال لي vitamine D، قال لي مالك vitamine D، قال لي رانا غاية، قال لي غاية، قال لي خلي حتى نفوت هذه ال période ونروح. هيا قلت اخويا مرحبا بك. راه عندهم السم في اوروبا، راه السم. حنا راه دافع والله العظيم. هذه اليوم شوية البرد بصح une semaine فاتت الصيف تحسب ربعه الحياة. واش نقول لك، هذا برد ولا شتا هو؟ هذا برد ولا خلي. mon frère هنا رانا عند les ronds-points ثاني ال centre تاع ال rocher. هنا راك تشوف رانا en plein نيشان، ما كاش en plein rocher هنا. en plein rocher ما كاش ال rocher ثاني. بصح اكد اميرال، le rocher c'est pas le rocher تاع البحر. لا لا اروح نقول لك ال rocher واحد الوقت كي تقول طاكسير تقول لها بكري، يعني نحكي لك عندها 20 ans arrière، تقول لها ال rocher يقول لك عرفت كي شغل خطيتي عليه. حسب راك فاهم. يحسب ولات حاجة اخرى. حنا راح للفالح، حنا راح هنا رانا في الاخرى جيت l'agence الغالمي، l'agence الغالمي station d'essence. خدمت انا هنا، ضربت واحد عامين، عامين ولا 3 سنين هنا. Oui بمبيطه rocher. شو rocher c'est un mauvais souvenir. Oui souvenir كاع ما ينسوش اصاحبي. Mauvais souvenir. Mauvais Mauvais. لا لا mauvais souvenir. C'est moi اخويا، هذيك حاجتك اخويا. ولا Station غالمي. ون ثاني هنا station ثاني تاع الغالمي هنا c'est هنا le tram. Toujours راك تشوفوا حركة مليحة، حركة bien، حركة بدنية. وهذا كيسموه هذا الشريف، اوتيل شريف. اوتيل شريف. شريف هذا اوتيل شباب، les familles تاع يديروا فيه les fêtes، يديروا فيه كاع صوالح. واش نقول لك امير الخويا، تحياتي كاع للناس اللي راها تسقسي علينا ومتوحشتنا وكلش كاع. Bien sûr نسلموا عليهم، ورانا درنا لهم فيديو طويلة، درنا لكم فيديو الحمد لله بالمعنى الكلمة. Oui mon frère، oui oui oui. وين غادي نتقهووا؟ ايوا خويا وين ما كتب ربي يا خويا القهاوي. كلشي بالمكتوب، كلشي معطوط بالمكتوب. حنا نديروا حسبتنا، رانا غادي نقهوى تنتكلموا في قهوة واحدة اخرى. نيشان يا خويا قهاوي كاع ما تقوليش. نيشان نيشان هذيك هي. تبغي اخرى مينينيوم، مينينيوم نتقهووا في مينينيوم. وراها اللي كانت فيها الانترنت. تاع السي جلالي. فتناها. فتناها. دبي ثاني تسووها. ودبي نقوا شوية الحية مزيان، نقوها شوية. ايوا كان هنا غير قواطق مقيوسين، وكانت والله لا heureusement شفت. شفنا في الفيسبوك كان الاخر. حركة مليحة داروها. هذاك الدكتور رقيق. حركة مليحة داروها. زعما حاجة مليحة والله يعطيهم الصحة. والله بلادنا خويا. مادام رانا نقو مادام رانا. هذا c'est un restaurant هنا. c'est un restaurant هذا تاع هنا رانا في ال CPR. CPR هنا في ال CPR. ولا حق حاجة تفكرتها. الله يذكره على خير الحاج بدري. بدري تاع لندن. تاع لندن بلغوا له السلام الحار. راجل زين وناس ملاح وانسان متربي. l'occasion كيفتنا منا تفكرته. بدري رانا مشيت دارهم. حاج بدري. حاج بدري الله يعطيه الصحة. وكاع خوتنا رانا نبلغوا لهم السلام كاع. وسلم على السنة صاحبي زهير سنة والله. واحد كان معايا بالك تسطح فينا فيديو ياك. والله ايوا اش نقولوا. هذه هي وهذه تاع ال pompiers. واه هذه تاع les pompiers. pompiers واه ça y est. اي تاك غادي نديرو حنا غادي نتقهووا نخلوكم نقول لكم j'espère que عجبتكم la vidéo ونالت اعجابكم. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يا mon frère. ان شاء الله يا خويا ان شاء الله يا mon frère. في حلقة قادمة ان شاء الله. وصحيتوا وتهلاو في رواحكم. la prochaine vidéo ça sera ان شاء الله في المدينة المنورة. OK. ايوا oui oui. ايوا oui oui.